السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. في الحصة ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التتمة ديال الدرس ديال موليكول اورغانيك اي موديفيكاسيون دي سكوليت كربوني. الى عقلتو درت معكم لي زالكان. قلنا بان لي زالكان سو سون دي زيدروكاربور ساتوري. لي زيدروكاربور يعني فيهم الموليكول ديال الهيدروجين اي دو كربون ساتوري، ستادير عندي واحد ليزون سامبل ما بين كربون كربون و كربون هيدروجين. وقلنا كذلك بان لا فورمول بروت ديال الجينيرال ديال لي زالكان هي CnH2n plus 2، sachant que هاد دو ستا anti naturel non nul، يعني واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة هي غدا. من بعد شفنا لي فورمول، كاينين أربعة ديال لي فورمول: لا فورمول بروت، لا فورمول ديفلوبي، لا فورمول سيمي ديفلوبي اي لا فورمول توبولوجيك. دونك هادي هي لا فورمول بروت، لا فورمول ديفلوبي، لا فورمول سيمي ديفلوبي اي لا فورمول توبولوجيك. وقلنا سولون هاد لو نومبر n اللي كاين هنا كنسميو هاد لي زالكان. دونك درنا لا نومونكلاتور ديال لي زالكان. شفنا هاد الجدول هذا، ملي كيكون عندي ان ايكال 1 سميناه الميثان، 2 ايثان وهي غدا حتى للديكان. شفنا لي كربون من 1 حتى ل 10 سميناهم، هادو هما السميات. هاد لي زالكان هادو سون دي زالكان كيتسموا زالكان لينيير، يعني لا شين كتكون لينيير، لا شين برينسيبال لينيير، ما فيهاش راميفيكاسيون، ما فيهاش شي حاجه خارجه. بيان سور مشينا عاوتاني شفنا لي زالكان راميفي. لي زالكان راميفي يعني كيكون عندكم ان الكان لينيير ولكن خارج واحد الغاديكو كيتسمى غاديكو الكيل. بيان سور قلت لكم باش يكون داك الغاديكو الكيل سواء كيكون عندكم اما 1 ولا 2، بوسيبل انهم يكونوا 4 ولكن الاكثر كيتحطوا اما 1 اما 2. اما كيتحط الميثيل اما كيتحط الايثيل، ميثيل ايثيل. الميثيل ملي كيكون عندكم الالكيل هو CH3، الايثيل ملي كيكون C2H5. يقدر يكون البروبيل ولا البيتيل ولكن نادرا ما كيكون هاد الجوج، اكثر كيكون الميثيل والايثيل. من بعد هضرنا على لا ملتيبليكاتور، يعني ملي كيكون عندكم هاد لي غاديكو كيكون جوج، مثلا بحال هنا كاينين هنا واحد جوج ثلاثة CH3 يعني الميثيل. هضرنا على هاد الملتيبليكاتور اللي هي مونو دي تري تيترا بنتا هي غدا. الاكثريه كيتحط لكم دي و تري، تيترا نادرا. المهم عقلوا لهم كلهم نتوما. دي هي ملي كيكونوا جوج، تري ثلاثة، تيترا أربعة، بنتا خمسة، هيكسا ستة، هيبتا 8. درنا هاد الجدول هذا راه درتو معكم، وريتكم كيفاش نديرو النومونكلاتور ديال هاد لي زالكان راميفي. راميفي لحقاش كيكون واحد الغاديكال خارج من لاشين برينسيبال. دابا غادي نكملو، غنمشيو نهضرو على السيكلو الكان. شنو هما بعدا السيكلو الكان؟ السيكلو الكان هما سون دي هيدروكاربور بيان سور ساتوري. ساتوري يعني كيكون عندهم، شوفوا لاحظوا هنا، غير سامبل ليزون. واخا هيدروكاربور يعني فيهم كربون هيدروجين، ساتوري يعني عندي سامبل ليزون بين الكربون والكربون والهيدروجين. لا فورمول بروت ديالهم هي CnH2n، هي لا فورمول بروت ديالهم، ماشي CnH2n بلس 2، راها غير CnH2n. بالنسبه للنومونكلاتور ديالهم ساهلين، اننا قبل الالكان كنزيدو واحد بريفيكس اللي هو سيكلو. تري سامبل، ما تخلعوش، راه بسيطه. ان قبل الالكان السمي ديال الالكان كنزيدو سيكلو، ساهل. مثلا نبداو بهذا الاول اللي عندنا هنا. هذا الاول بيان سور شحال فيه من كربون؟ فيه واحد جوج ثلاثة. دونك كاينين ثلاثة ديال لي كربون. واش غاميفي يعني واش خارج داك الالكان، خرج ليا شي الكيل؟ ما خرج حتى شي الكيل، كان عندي غير الالكان عادي فيه ثلاثة ديال لي كربون. بيان سور ثلاثة ديال الكربون الا رجعتو للطابلو الاول، ثلاثة ديال لي كربون هو البروبان. البروبان وبيان سور هو السيكل غنديرو قبل ما هاد البروبان غنديرو سيكلو بروبان. نرجعو لهنا ساهل، ها هي سيكلو بروبان. ثلاثة ديال لي كربون بيان سور قلت لكم هي البروبان، نحاول ندير لكم بالالوان. دونك بروبان هي ثلاثة ديال لي كربون. هاد السيكلو اللي كاين هنا، السيكلو لحقاش سي ان سيكلو الكان، لحقاش سو فورم دو سيكل. سيكلو بروبان، واخا بروبان ثلاثة ديال الكربون، سيكلو يعني سو فورم دو سيكل. لا فورمول توبولوجيك راها سهله. دوك عندي واحد جوج ثلاثة ديال لي كربون سو فورم ديال سيكل. نمشيو لهذا الثاني. بيان سور دائما كنحسبو شحال من الكربون عندي، واحد جوج ثلاثة أربعة. أربعة ديال لي كربون اللي رجعتو الجدول غتلقاو هو البوتان، هو البوطة ديال الدار بالبوتان، ولكن سو فورم ديال السيكل. أنا نزيدو قبل سيكلو، كاين هنا سيكلو بيان سور نفس اللون البوتان، سيكلو بوتان. لا فورمول توبولوجيك كاين واحد جوج ثلاثة أربعة، ليزون بيناتهم أربعة ديال لي كربون. هذه هي الفورمول توبولوجيك. نمشيو لهذا، كذا فيه واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. خمسة ديال لي كربون هو البنتان.
بنتان هو سو فورم ديال السيكل، غنزيدو قبل سيكلو، سيكلو بنتان. بيان سور لا فورمول توبولوجيك 5 ديال لي كربون، 1 2 3 4 5، هذا هو لا فورمول توبولوجيك دو سيكلو بنتان. نمشيو لهذا بيان سور هنا غيكونوا 6، 1 2 3 4 5 6. 6 ديال لي كربون هو الهكسان، انا كيعجبني الهكسان بيني وبينكم، هو الهكسان غتلقاو الهكسان، وبيان سور هو سو فورم ديال السيكل. كاين السيكلو، كيعجبني الهكسان لحقاش في اللابوراتوار كنخدموا به بزاف، سي ان سولفون اورغانيك سو فورم ليكيد، كنخدموا به بزاف في اللابوراتوار، داكشي علاش قلت لكم كيعجبني السيكل. 1 2 3 4 5 6 هي لا فورمول توبولوجيك. دابا غنجيو لهنا، هذا سي ان سيكلو الكان ولكن ماشي راه غاميفي، فيه واحد الالكيل هنا. اول حاجه كاينه 1 2 3، هذه هو السيكلو، واخا دونك هذا السيكل. وبيان سور كاينه واحد الغاميفيكاسيون خارجه، الغاميفيكاسيون اللي خارجه هي هذه، هي هاد سي اش 3. عفوا مبقاش كتبان، بدل الازرق، نديرو الصفر مثلا. دونك سي اش 3 قلنا هو الغاديكال. بيان سور هاد الغاديكال نخليه هو الاخر. عندنا شحال كاين من كربون؟ 1 2 3. 3 بحالو بحال هذا غيكون هو البروبان. ولا لاحظوا هنا كاين البروبان، ها هو البروبان. بيان سور هاد البروبان راه سو فورم ديال سيكل، كاينه سيكلو، نديرها بالخضر سيكلو، سيكلو بروبان. بيان سور السيكلو بروبان راه عنده واحد الغاديكال، هاد الغاديكال بيان سور مربوط في واحد الكربون. هاد الكربون اللي كيكون مربوط في هاد الغاديكال كيكون هو الكربون ا. يعني نورمالمون الغاديكال هو سي اش 3، الغاديكال رجعتو سي اش 3 غتلقاو هو الميثيل. نمشيو للطابلو ديال لي غاديكو، هذا هو الغاديكال سي اش 3، ها هو الالكيل، سي اش 3 هو الميثيل. صافي غتكتبو قبل تكتبو ميثيل، ميثيل سيكلو، سيكلو بروبان. هاد الميثيل نحاول نديرو بالصفر، سي ان غاديكال هو ميثيل سيكلو بروبان. بس ولا فورمول توبولوجي كديرو 3 ديال الكربون هو ديال السيكلو بروبان، وخارجه منه واحد الغاديكال. بيان سور هنا ممكن انكم تزيدوا واحد ا، لحقاش كاين داك الغاديكال كاين في الكربون ا، ممكن ديروا ا تيغي ميثيل سيكلو بروبان. نجيو لهذا، هذا بيان سور فين هي السيكل؟ السيكل ديالي هي هذه، فيها 3 ديال لي كربون، داكشي علاش غيكون هو البروبان دائما. دونك البروبان غنديرو بهذا اللون هذا. دونك بروبان، بروبان من بعد سيكلو لحقاش سو فورم ديال السيكل، عشان اصلا دابا كنهضروا على سيكلو الكان. دابا غنجيو لهاد لي زالكيل. بيان سور هذه هي السيكل، 3 ديال لي كربون هو السيكلو بروبان. شحال عنده ديال لي غاديكو؟ كاينين جوج ديال لي غاديكو وبجوج بهم سي اش 3. دونك لي غاديكو نحاول نديرهم صفر. كان عندي الغاديكال الاول هو هذا الغاديكال الاول، هذا الغاديكال الثاني. بيان سور هادو جوج بهم سو دي ميثيل. بيان سور غنخدموا الملتيبليكاتور اللي هضرنا عليه قبيله. كان عندي جوج يكون دي، ها هي دي. بيان سور سي اش 3 هو الميثيل، الالكيل ديالي هو الميثيل، واخا دي راه ملتيبليكاتور لقاش عندي جوج ديال لي ميثيل، دي ميثيل سيكلو بروبان. وبيان سور هاد لي زالكيل خصني نكتب فين كاينين، شنو هما لو نومبر ديالهم. دائما لي زالكيل كنحاول انهم ياخذوا الاصغر نومبر ممكن، واخا بيان سور غيكون هذا الكربون هذا اللي درت له هو النومبر 1 2 3، بجوج بهم كاينين في 1. ولكن الا جات دلالة هذا الكربون هو 1 غتكون مثلا هذا 2 هذا 3، بجوج بهم غيكونوا في 2. دابا داير لي حسين واش 2 بلس 2 ولا 1 بلس 1، شكون اللي صغيره؟ بيان سور 1 بلس 1. هذا الكربون هذا هو اللي غنعطيه لو نومبر 1، يعني بجوج بهم غيكونوا في الكربون الاول غيكونوا واحد دي، لحقاش كاينين جوج ملتيبليكاتور دي. ميثيل يعني بجوج بهم ميثيل سيكلو هيبتان بروبان عفوا. لا فورمول توبولوجيك كاينين 3 ديال لي كربون، 1 2 3 سو فورم ديال سيكل، عاد خارجين جوج ديال لي غاديكو، هما هادو جوج ديال لي غاديكو. اخر واحد هو هذا. بلا حسبنا هنا شحال الكربون شحال فيه من السيكل، 1 2 3 4 5 6. 6 غيكون هو الهكسان، 6 هو الهكسان. بيان سور هو سو فورم ديال سيكل، يعني ضروري غنزيدو قبل منه غنزيدو سيكلو، سيكلو هكسان. عاد نمشيو نشوفو لي غاديكو. دونك الا جينا لهنا شفنا لي غاديكو، بيان سور كاين 1 2 3. كنحاول انني نديرهم بالصفر، كاينين 3 ديال لي غاديكو من غير هاد السيكل ديال سيكلو هكسان. كاين الغاديكال الاول
الغاديكال الثاني والغاديكال الثالث. عفاكم حتى نتوما ملي يكون عندكم ليكزارسيس حاولوا تدوروا على ديك لي غاديكو باش ما تدخلوهمش في لاشين برينسيبال. عندي السيكلو هيكزان هو هذا، عندي 3 ديال لي غاديكو، 3 بهم راهم ميتيل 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 ميتيل. كاينين 3 ديال لي ميتيل يعني نخدم ملتيبليكاتور اللي هو تري. لاحظوا هنا كاينه تري لحقاش عندي 3 ديال الميتيل تري، لحقاش عندي 3 ديال الميتيل. وميتيل هو الالكيل ديالي، الالكيل كنديرو بالصفر تري ميتيل. شو بقى ليا؟ بقى ليا غير لو نومبر فين كاينين هاد الميتيل. رجعوا لهنا، هنا بيان سور هاد جوج ديال لي كربون هما اللي فيهم هاد لي زالكيل. الا جينا درنا هذا هو النومبر 1، هذا هو الكربون واحد، نحاول نكتب حداه هو النيميرو 1. الا كان هذا هو النيميرو 1 بيان سور غنمشي هذا اللي حداه غيكون هو النيميرو 2. قلت لكم هذا هو النيميرو 1، هذا النيميرو 1 يعني هذا غيكون هو النيميرو 2. هاد النيميرو 1 شحال فيه ديال لي ميتيل؟ فيه جوج، يعني غيكون عندي 1 بلس 1 وكاين واحد. هاد الميتيل كاين في الكربون الثاني، يعني غيكون عندي واحد زائد واحد، جوج ديال الوحدات عاد جوج. غنجمعهم غندير 1 بلس 1 1 بلس 1 بلس 2. بيان سور الا حسبت هادشي غتساوي 4. غنخليها نمشي دابا نقلب. الا درنا هاد الكربون هذا هو النيميرو 1 يعني غيكون هذا 1 غيكون هذا هو 2. نديرو بشي لون واحد اخر مثلا بالازرق. الا خدينا مثلا هذا هو النيميرو 1 بيان سور غيكون هذا اللي حداه هو النيميرو 2. قلت لكم الا كان هذا هو النيميرو 1 وهذا هو النيميرو 2 غيكون عندي ميتيل في 1 يعني غيكون عندي 1 وشحال ديال 2 غيكون عندي جوج ديال 2. يعني غندير هي 1 بلس 2 بلس 2 لحقاش بجوج بهم كاينين جوج ديال الميتيل كاينين في الكربون 2. الا حسبنا هادشي بيان سور عطيني 5. شكون اللي صغار؟ واش 4 ولا 5؟ بيان سور 4. غندير لي نيميرو سولون هذا اللي درنا بالصفر، يعني غيكون هذا هو الكربون نيميرو 1 هذا هو الكربون نيميرو 2. يعني غيكون عندي جوج ديال لي ميتيل كاينين في 1، داكشي علاش تجيو لهنا تلقاو 1 1 1.1 وعاد الميتيل الثالث كاين في الكربون 2 غتلقاو فيرغول 2. هذه هي النومنكلاتور ديال هاد السيكلو هيكزان اللي هو بيان سور غاميفي. من بعد غنمشيو لي الوجينو الكان. بعد اول حاجه كاين هنا واحد لي زالوجين. شنو هما لي زالوجين؟ لي زالوجين كاينين في الطابلو بيريوديك، كاينين في الكولون 7. هما مثلا الفليور، غاد تلقاو الكلور، غاد تلقاو اليود اي، غاد تلقاو البروم بي ار. متفقين؟ هادو هما لي زاتوم اللي كاينين في الكولون نيميرو 7 اللي هما لا فامي كتسمى لا فامي دي زالوجين، هو الفليور الكلور اليود والبروم. نورمالمون حنا غيكون عندي الكان وغيكون فيه هاد لي زالوجين. شنو هما الالوجينو الكان؟ الوجينو الكان يعني الكان فيه لي زالوجين اللي هما هادو، اما فليور اما الكلور اما اليود اما البروم. سي ان كومبوزي اورغانيك ساتوري، بيان سور ساتوري لحقاش الكان ليزون سامبل كي بوسيد او موان ان اتوم الوجين نوتي اكس. فوالا ها هي ام اف فليور بور فليور، كلور، بي ار البروم، اي اللي هو اليود. هادو هما les halogènes. La nom de halogéno-alkane s'obtient en utilisant le préfixe. إلا كان عندكم F كنديرو فليورو، كان عندكم الكلور كنديرو الكلورو، كان عندكم البروم كنديرو برومو، كان عندكم اليود كنديرو يودو. suivi par le nom des alcanes correspondants. أننا غنسميو لي زالكان كيما كنسميوهم غير قبل غنزيدو هاد البريفيكس هذا، إما الفليورو ولا الكلورو ولا البرومو ولا اليودو. بيان سور كنكتبو حتى لو نومبر. الا جينا مثلا لهنا لهذا اللي عطاونا هنا بيان سور هذا اول حاجه ماشي سيكلو دونك سي الكان لينيير. غنمشيو نختارو بعدا لاشين بلو لونغ. لاشين بلو لونغ يعني لاشين كربوني. عفاكم راه كنختارو لاشين كربوني خص يكون فيها لي كربون. عندكم تمشيو تختارو هذا، غنمشيو نختارو واحد جوج تقولوا بان البروم هو 3. البروم ماشي كربون، حنا كنختارو لاشين كربوني. غنسطرو على داك كربوني يعني خاص يكون فيها لي كربون. يعني غنمشي نختار هادي وبيان سور نختار واحد جوج ثلاثة، ماشي واحد جوج ثلاثة أربعة لحقاش هذا ماشي كربون. لاشين كربونيك فيها غير 3 ديال لي كربون. كنحاول نديرها بلون واحد آخر. هذه هي لاشين كربوني ديالي فيها 3 ديال لي كربون. بيان سور نرجع الطابلو 3 ديال لي كربون هو البروبان. داكشي علاش غتجيو لهنا غتلقاو بروبان.
من بعد هاد البي ار بحال ديزالكيل، عندكم البروم الاول هذا بروم وهذا بروم، عندكم جوج ديال لي بروم. دابا شنو هو النيميرو فين كاينين هاد البروم؟ الا بدينا من هذا الكربون ديالنا هو النيميرو 1، غنحاول ندير هذاك هو النيميرو 1، غيكون هذا الا كان هذا 1 غيكون هذا اللي حداه 2، غيكون هذا 3. قلنا هذا 1 هذا 2 هذا 3. بيان سور هاد لي بروم بجوج بيهم كاين واحد في النيميرو 2 وكاين واحد في النيميرو 3، غنجمعو 2 بلس 3، 2 بلس 3 هي 5. الا كانت هاد النيميروطاسيون هادي 2 3 غيكون هو التوتال هو 5. ولكن غنديرو العكس، الا كان مثلا هذا هو لو 1 ممكن ندير هذا لو 1 وهذا لو 2، يعني الا كان هذا لو 1 وهذا لو 2 نحاول نديرهم بشي لون واحد اخر مثلا بالاحمر. الا خدينا هذا هو لو 1 وهذا هو لو 2 بيان سور يكون هذا هو لو 3. اذا هنا البروم الاول كاين في نيميرو 1 والبروم الثاني كاين في نيميرو 2، 1 بلس 2 هي 3. دونك هادو اللي بالاحمر يعني التوتال ديالهم هي 3، وهادو اللي بالزرق التوتال ديالهم هي 5. بيان سور غناخد الصغير اللي هو 3، يعني غيكون عندي نبدا الرقم من هنا، يعني غيكون عندي هنا 1 2 واخا 1 2 كاين واحد في 1 واحد في 2. بيان سور كاينين جوج ديال لي بروم، يعني غنخدم بالملتيبليكاتور يعني هو دي 1 2 دي. بيان سور هنا عندي بي ار، وبي ار قلنا هو البرومون، غنكتبو 1 2 دي برومو بروبان. كنعاود لكم بان هاد 1 2 هو لو نيميرو فين كاينين هاد البروم 1 2. جوج ديال لي بروم بيان سور هو البرومو، كاين بي ار يعني كاينه برومو هو سخيفيكس. دي لحقاش كاينين جوج دي بروم، دي هو الملتيبليكاتور ديالنا. الثاني مثلا هذا اللي عندكم هنا لاشين بلو لونغ بيان سور 1 2 3 4، ماشي 1 2 3 4 لحقاش الكلور ماشي كربون، ولا 1 2 3 4. لاشين بلو لونغ هي هادي، غنحاول نسطر عليها. دوك هادي لاشين بلو لونغ. بيان سور هنا عندي واحد الكلور بحال الكيل، بحال الكيل، عندي الكيل هنا هو هذا. دابا خصني نعرف هاد الالكيل في اين نومبر كاين، خصو ياخد لو بلو بوتي نومبر بوسيبل. بيان سور الا بديت نرقم من هنا غيكون عندي هادي 1 2 3، يعني الكلور غيكون في 3، هذا غيكون 4، دونك الكلور غيكون في 3. ولكن الا بديت من هنا غيكون 1 2، يعني الكلور غيكون في 2، يعني اصغر رقم هو 2 ماشي 3. دونك داكشي عندكم هنا عندكم 2. بيان سور الكلور راه هو كلورو هو 2. بيان سور الكلور هو كلورو. وبيان سور كنحسبو هنا شحال كنا من الكربون، كاينين 4 ديال الكربون. 4 ديال الكربون هو البوتان، دونك هنا بوتان لحقاش كاينين 4 ديال الكربون. خلاص لا فورمول توبولوجيك كاين 1 2 3 4، دونك 1 2 3 4 هادو لاشين ديال الكربون. بيان سور خارج منهم الكلور. عافاكم ملي كيكون عندكم هاد الوجينو الكان، لا فورمول توبولوجيك كتكتبوا داك الالوجين شنو هو الكلور ولا البروم. مثلا هنا 1 2 3، دونك 1 2 3 هنا خارج البروم وهنا خارج البروم. كتبوا سميتهم شنو هما، لحقاش الا ما كتبتوش سميتهم غيكون بحال هنا. انا ما كنكتبوش لحقاش هي كربون، الا ما كتبتوش يعني كيعني بان هنا كربون، حنا ما عندناش كربون عندنا كلور. كتبوا شنو هما ديك لي زالوجين. الا ما كتبتوش غيكون عندكم بحال هنا بحال لي غاديكو الكيل، يعني الا جيت وما كتبتو هنا والو يعني غنفترض ان هنا كاينه سي اش 3 ماشي الكلور. اخر واحد هو هذا، دونك غنختار دائما لاشين بلو لونغ. دونك عندي 1 2 3 4 5، ولا 1 2 3 4 ما يمكنش اللي فيها 5. 1 2 3 4 لاشين بلو لونغ هي هذه هي اللي فيها 5، غنسطر عليها 5. بيان سور الا رجعتو للطابلو ديال الالكان 5 غتلقاو هو البينتان، هو مكتوب هنا. دونك البينتان دائما كنكتبوه للاخر البينتان. بيان سور شحال عندي ديال لي زالكيل تما؟ بقاو ليا جوج ديال لي زالكيل هو الكلور والميثيل سي اش 3. بيان سور عندي جوج ديال لي زالكيل اللي هو الكلورو لحقاش كاين كلور وكاين ميثيل. غنرقم هاد لاشين بحيث خاص هاد الكلور والميثيل ياخدو اصغر رقم ممكن. الا بدينا من هنا من اليسار غيكون واحد، غتكون هادي جوج وثلاثة. دوك عقلو جوج ثلاثة، جوج ثلاثة هي 5. دونك الا بديت من هنا يكون عندي التوتال هو 5. الا بديت من هنا من اليمين واحد جوج غيكون عندي 3 و4، 3 و4 هي 7. كنجمعو عقلوا انني كنجمع 3 زائد 4 هي 7. الا بديت من اليمين لو نومبر توتال هو 7، الا بديت من اليسار النومبر توتال هو 5. بيان سور غنبدا من اليسار، يعني غيكون هذا هو الكربون 2.
دونك هنا غيكون عندي بيان سور 1 غيكون هذا 2 غيكون هذا 3 بيان سور هنا 4 5. انا عندي الكلور عندي في 2 والميثيل سي اش 3 عندي في 3. بيان سور هاد الكلورو غيكون في 2 والميثيل غيكون في 3. ولكن هاد الحاجه مهمه، علاش بدينا بالكلورو ما بديناش بالميثيل؟ ماشي على حساب لو نوب، ماشي لحقاش هذا كاين في جوج وهذا كاين في 3 وجوج صغار من 3، لا، على حساب عفاكم الالفابي. لي زالكيل كنكلاسيوهم سولون الالفابي، كنديرو الاول على حساب الالفابي. بيان سور الكلورو الالفابي فيه هو سي، يعني هو قبل ام قبل الميثيل. دونك غندير هاد الكلور راه كاين في لو نومبر 2 كلورو لحقاش عندي هنا سي ال، وميثيل لحقاش عندي سي اش 3. بيان سور هاد الميثيل هذا كاين في لو نومبر 3 وهاد الكلور كاين في لو نومبر 2. هنا نكونو سالينا لي زالوجينو الكان. دابا غنمشيو لي ايزومير. بيان سور ليزومير راكم قريتوهم في ترون كومان، سو سون دي موليكول عندهم ميم فورمول بروت مي ديفيرونت في لا فورمول ديفلوبي اي سيمي ديفلوبي. لي ايزومير دونك ديفينيسيون كل واحد فيكم عندهم ديفينيسيون حفظوهم، سو دي موليكول كون لا ميم فورمول بروت، عندهم ميم فورمول بروت ميم عفاكم، mais des formules développées différentes. Dans le cas des alcanes, on distingue deux types d'isomères. Bien sûr, l'isomère, il y a deux types d'isomères, qui est l'isomère de position, qui est l'isomère de chaîne. مثلا نعطيكم واحد l'exemple هنا. مثلا انا عطيتكم الهكسان، درت لا فورمول درتكم لا فورمول بروت عطيتكم هي C6H14. هذه هي لا فورمول بروت، بيان سور هذه لا فورمول بروت. قلت لكم ديروا لي عطيوني لا فورمول ديفلوبي ولا سيمي ديفلوبي ديال هاد C6H14. بيان سور ملي غنمشيو راه سي تاع الكان، باش عرفنا هاد سي الكان لحقاش هو سي ان، الالكان عنده لا فورمول بروت ديالو سي ان H2N بلس 2، هادي لا فورمول جينيرال. بيان سور عوضنا ام 6 وجوج في 6 هي 12 زائد جوج هي 14. دوك هذا عرفناه بانه سي تاع الكان. دونك هذا راه الكان ماشي السين، هنا نشوفو لي زاسين من بعد. هذا الكان، هاد الالكان هذا وماشي سيكلو الكان، سي الكان نورمال، لحقاش كان سيكلو الكان غتكون سي ان غير اش 2 زين، غتكون هنا غير 12 ما تكونش 14. دونك سي الكان بيان سور لينيير. باش ندير لا فورمول ديفلوبي ديالو شنو غندير؟ هو فيه 6 ديال لي كربون، غنجي غندير لكم الكربون الاول ثاني ثالث رابع خامس سادس. دونك هنا كاينين 6 ديال لي كربون. بيان سور غنربطهم بلي ليزون سامبل لحقاش الكان ها هو ليزون سامبل. واخا عاد نعمر لي زيدروجين. هاد الكربون الاول فيه واحد عنده ليزون حدايا، غندير حداه H3 لحقاش الكربون خصو 4 ديال لي ليزون. هذا الثاني عنده جوج ديال ليزون يعني خصو غير H2، غنكتب حداه H2. الثالث حتى هو H2 لحقاش عنده جوج ديال ليزون. الرابع حتى هو H2. الخامس H2، ولكن السادس حتى هو H3. بيان سور الا جيتو حسبتو هادشي كامل، حسبتو لي H هنا كاينين 3 و 3 6 بيان سور زائد 8 هي 14. ممكن انكم تعطيو لي هاد لا فورمول هادي كتسمى فورمول سيمي ديفلوبي ديال هاد الالكان هذا اللي هو نورمالمون هيكسان، ولكن ممكن يعطيوني فورمول وحده اخرى. مثلا لا فورمول وحده اخرى غنديرها مثلا بالزرق. تجيو ديروا بان كاين الكربون الاول، الكربون الثاني، الكربون الثالث، الكربون الرابع، وتجيو لهذا هنا ديروا واحد الكربون هنا، وتجيو لهذا هنا وديروا واحد الكربون هنا. هنا غيكون سي اش 3 ليزون بيناتهم. هذا سي اش 3 هذا عنده 3 ديال ليزون يعني خصو غير سي اش وحده. هذا عنده 3 ليزون خصو اش وحده، وبيان سور هذا اللي لتحت خصو اش 3 وحتى هذا اش 3. بيان سور الا جيتو حسبتو الهيدروجين غتلقاو هنا 3 6 و 3 مع 3 هي 6، دونك 6 زائد 6 هي 12 وهاد جوج هي 14. حتى هاد لا كومبوزيت هاد الموليكول هادي حتى هي لا فورمول ديالها C6H14. هادو كيتسموا ايزومير، ولكن واش ايزومير دو شين ولا دو بوزيسيون؟ بيان سور غيكونوا دو شين، لحقاش لا شين برينسيبال هنا كانت فيها 6. لا شين برينسيبال دوك الشين خص تبدل لا شين، هنا كان فيها 6 ديال لي كربون بقاو فيها غير 4، اذا غيكونوا ايزومير دو شين هي هادي. مثلا هنا عطاونا ليكزومبل، عطاونا هاد هنا كاينين 1 2 3 4 5 ديال لي كربون. شوفوا كاين هنا 5 ديال لي كربون، حتى هنا 1 2 3 4 5، حتى هنا 1 2 3 4 5. دوك هادو كلهم ايزومير دو بوزيسيون لحقاش لاشين برينسيبال تبدلات. هنا كان فيها 3، كنحاول نقول لكم لاشين برينسيبال هنا كان غير 3
3 ديال لي كربون داكشي هو بروبان. هنا جوج 4 ديال لي كربون هو البوتان. بيان سور هنا 5 ديال لي كربون هو البنتان. دو ايزومير دو شين. كاينين ايزومير دو بوزيسيون مثلا بحال هاد كلورو بوتان. هاد كلور بيان سور بوتان يعني لاشين هنا دو بوزيسيون يعني لاشين تبقى نفسها غنلقاو بوتان. دونك شوفوا هنا شحال لاشين برينسيبال شحال فيها لي كربون، فيها 4 ديال لي كربون. حتى هادي فيها 4 ديال لي كربون. خاص لاشين تبقى نفسها لحقاش ايزومير ماشي ديال لاشين ديال بوزيسيون. بوزيسيون يعني بوزيسيون ديال الالكيل. شوفوا هنا هاد الكلور اللي هو الكيل كان في الكربون نيميرو 1 هادي الاولى، ولكن في الثانيه رجع في الكربون نيميرو 2. دو ايزومير دو بوزيسيون يعني الالكيل كيبدل البوزيسيون ديالو. يعني غتلقاو لاشين برينسيبال نفسها بوتان ولا بروبان، ولكن غتلقاو لو نومبر فين كاين الالكيل ديالي مبدل. هنا كاين واحد، هنا كاين جوج. هذا هو الديفيرونس. هنا الالكيل كاين في النيميرو 1، هنا كاين في النيميرو 2. ايزومير دو شين يعني غتلقاو لاشين مبدلها، مغتلقاوش نفس الالكان. هنا كاين بروبان بوتان بنتان. هادي ايزومير بالنسبه لي زالكان. بالنسبه لي بروبريتي فيزيك ديال لي زالكان، لي زالكان من الكربون نيميرو 1 حتى ل 4 يعني من الميثان حتى البوتان كيكونوا سو فورم غازو. من 5 حتى ل 16، من 5 حتى ل 16 ديال لي كربون كيكونوا سو فورم ليكيد. بيان سور باش تعقلوا اليوم بان هادو سون دي غاز. مثلا بحال البوتان هو البوطه اللي كاينه في الدار، من 1 حتى 4 كيكون سو فورم غازو، دوك هما لي غاز. بحال البوتان اللي كاين في الدار. بالنسبه من 5 حتى ل 16 مثلا عندي ليكزان راه كنخدمو به في اللابوغاتوار، دونك كيكون سو فورم ليكيد سي ان سولفون. من بعد كبار من 16 ديال لي كربون كيكونوا سو فورم سوليد. كبار من 16 يعني كنلقاو ديك اوميغا 6 اوميغا 3 ils sont insolubles dans l'eau. bien sûr هنا هاد لي زالكان كومبوزي اورغانيك، دونك كيكون insoluble dans l'eau، كيكون ما كيدوبش في الماء ولكن كيكون soluble في لو سولفون اورغانيك. دونك كيكون insoluble dans l'eau mais soluble dans la plupart des solvants organiques. Ce sont composés saturés, stables et peu réactifs. Ils sont chimiquement stables. Bien sûr هاد لي زالكان قلنا بانهم راهم ساتوري راهم ستابل. الا كانوا ستابل بيان سور ما كيبقاش كيديروش رياكسيون افيك دوطخ كومبوزي اورغانيك، دونك سون شيميكمون ستابل. دونك هنا كلشي هضرنا هادشي كامل اللي هضرنا على لي زالكان. دابا غنهضروا على لي زالسين. بيان سور لي زالسين حتى هما سون دي هيدروكاربور. هيدروكاربور يعني فيهم الكربون والهيدروجين ولكن ماشي ساتوري، انساتوري. شو كان عندي انساتوري بان ما عنديش سامبل ليزون، ولكن يقدر يكون عندي ليزون دوبل ولا تريبل. ولكن هنا لي زالسين بالضبط كيكون عندي ان ليزون دوبل، يعني ما كيكونش عندي ليزون كربون غيكون عندي كربون double liaison مع كربون. Les alcènes sont des hydrocarbures insaturés caractérisés par la présence d'une double liaison. كاينه كربون double liaison، كاينه وحده نتوما عندكم غير وحده. لا فورمول بروت جينيرال هي CnH2n، حيت هاد ان ستا اونتي ناتورال خصو يكون كبار من جوج، ما خصوش يكون كيساوي واحد. ما عمركم غتلقاو عندي واحد الالسين عنده C1H2، ما كاينش. خاص يكون من جوج الفوق، يعني C2H4 كاينه، C1H2 ما كايناش. دونك n خصو يكون supérieur à 2، و n راه اونتي ناتورال يعني ما فيهش الفاصله وماشي نيجاتيف. كيفاش غنسميو هاد لي زالسين؟ سهل كما كنسميو لي زالكان، غير غنحيدو هاد ان غنحيدوها مبقاش عندي ان وغنزيدو ان. في البلاصه ديال ان غنزيدو ان. مثلا بحال الميثان غنرجع للميثان. دونك غنرجعو للجدول الاول اللي كانوا فيه لي زالكان اللي هما هادو. غير هنا مثلا ميثان، اصلا الميثان ما كيكونش، ما كاينش اصلا لحقاش ما يمكنش يكون كربون ا. دونك هادي اصلا ما كايناش في لي زالسين، واخا هادي ما كايناش. غنبداو من هذا اللي هو الايثان. بيان سور شنو كنديرو؟ غنحيدو هاد ان، ما غتبقاش ان، وغنديرو بلاصتو ان، دونك غيرجع ليا ايثان. البروبان غنحيدو ان وغنديرو بلاصتو ان، دونك غيرجع البروبين. البوتان البنتان وهي غدا اكسان. هادو غيكونوا هما لي زالسين. غنحيدو ان وغنديرو في بلاصتها ان، فهي دونك غنحيدو ان وغنديرو ان. Dans ce cas, la chaîne principale est la chaîne la plus longue qui contient double liaison. Bien sûr, la chaîne اللي فيها double liaison ضروري يكون هي البلو لونغ. تقدر تلقاو مثلا شي شين هي بلو لونغ ولكن ما فيهاش double liaison ما تختاروهاش. دونك ضروري خصها تكون لا شين خصها يكون فيها ضروري double liaison. حنا غنشوفو لي زيكزامبل. مثلا الا خدينا هذا
دونك عطانا سي اش 3 سي سي اش 2 ولكن ما بين هاد السي و سي كاينه دوبليزون هادي سي اش 3. اول حاجه واش هذا الكان ولا السين؟ بيان سور سي ان السين. علاش السين؟ لحقاش كاين كربون وكربون بيناتهم دوبليزون. هادي اول حاجه باش نعرفوا انه السين. كون كانت هنا عندنا سامبليزون غيكون الكان. دونك هذا السين. كنختاروا لا شين بلي لونغ. بيان سور غادي نختار هنا 1 2 3. ممكن نختار هادي 1 2 3. شوفوا الا اختاريت هادي 1 2 3. الا اختاريت هادي بيان سور هادشي اللي غنكون لي راسمي غيكون غلط. علاش غيكون غلط؟ لحقاش هاد لاشين اللي اخترت واخا تكون اللي هي بلو لونغ، مثلا هنا مازال عندي سي اش 2 عاد عندي سي اش 3 يعني فيها 4 مثلا. افترضوا بان لاشين فيها 4 كربون وهادي فيها غير 3. بيان سور ما نختارش هادي اللي فيها 4. علاش ما نختارش هادي اللي فيها 4؟ لحقاش ما فيهاش دوبليزون. واخا مثلا ميمكنليش نختار هادي، ميمكنليش نختار هاد لاشين هادي لحقاش ما فيهاش هاد دوبليزون. لاشين واخا خصها تكون بلو لونغ خصها ضروري يكون فيها دوبليزون. دونك نحيد هادي اللي درت هنا. بيان سور لاشين بلو لونغ ديالي غتكون هي هادي فيها 3 اون بلوس فيها دوبليزون. ضروري يكون فيها دوبليزون. هادي لاشين بلو لونغ عندي واحد الغاديكال هو هذا. هذا هو الغاديكال اللي عندي. كيفاش غندير الرقم هاد لاشين؟ بيان سور دابا ما يبقاش عقلتو في ليزال كان قلنا بان خاص يكون هاد لي غادي كورس ياخدو اصغر رقم ممكن. هنا لا، خاص تكون هاد دوبليزون هي اللي خاصها تاخد اصغر رقم ممكن. مثلا الا جينا بدينا مثلا نرقمو من اليسار غيكون هذا 1 يكون هذا 2 غتكون هذه 3. كنحاول نكتبهم. دونك غيكون هذا 1 غيكون هذا 2 غيكون هذا 3. بيان سور غنجيو لهنا هاد الغادي كاس اش 3 كاين في النيميرو 2 وهاد سي اش 2 كاين في النيميرو 3. اول حاجه هاد الغاديكال قلنا كاين في النيميرو 2 وحتى الدوبليزون فين كاينه؟ دونك كاين هذا 1 هاد الكربون هذا هو اللي فيه دوبليزون. دونك الدوبليزون كاينه في النيميرو 2. هذا الا بدينا بيان سور من اليسار. دونك عقلوا بان الغاديكال كاين في النيميرو 2 وحتى الدوبليزون حتى هي كاينه في النيميرو 2. الا بدينا من اليسار نحاول نكتب بالاحمر. هذا غيكون هو 1 هذا 2 وهذا 3. الا بدينا من اليمين هاد الدوبليزون كاينه في نيميرو 1. دوك الكربون راه فيه دوبليزون يعني هو النيميرو 1 وهاد الالكيل حتى هو كاين في النيميرو 2. دونك دوبليزون كاينه في النيميرو 1 الالكيل كاين في النيميرو 2 وهذا كيخلص نيميرو 3. قلنا الا بدينا من اليسار الالكيل في 2 ودوبليزون في 2. الا بدينا من اليمين دوبليزون في 1 يعني كاينه في الرقم 1 والالكيل في 2. دائما الالكيل كيجي في رقم 2 ولكن دوبليزون في الاول كانت ملي درنا بالزرق كانت في النيميرو 2 ولكن ملي درنا بالحمار في النيميرو 1. بيان سور نختار هذيك في النيميرو 1 يعني غنختار على حساب اللون الاحمر ماشي الازرق. شنو كنديرو هنا؟ كاينين 3 ديال لي كربون. 3 ديال لي كربون هو البروبان. داكشي شنو مكتوبه بروب ولكن قبل ما نكتب ان خصني نشوف هاد دوبليزون في اين نيميرو د الكربون كاين. دونك هنا كاينه في الكربون نيميرو 1. دونك كنكتبو 1 عاد كنكتبو ان. هاد ان كدعني ليا فين كاينه داك الدوبليزون، واش في الكربون الاول ولا الثاني ولا الثالث ولا غدا. دونك هنا عندي دوبليزون كاينه في النيميرو 1. دونك كنكتبو 1 عاد كنكتبو ان. بيان سور شنو بقى لي الالكيل ديالي. الالكيل كاين في النيميرو 2 كتب 2 ميثيل سي اش 3 هو الميثيل. هنا 2 ميثيل. بيان سور بروبان قلنا كاينين 3 ديال لي كربون وهاد ان كيعني فين كاينه داك الدوبل ليزون. الا مشينا للمثال الثاني باش تفهموا اكثر. دونك نورمالمون لاشين بلو لونغ خصها يكون فيها دوبليزون. بيان سور هادي راه فيها دوبليزون. دونك لاشين بلو لونغ راها باينه هنا ما عنديش اصلا ما عنديش الكيل. دونك سامبل. دونك هادي لاشين بلو لونغ. دونك الا بدينا نرقمو من اليسار غيكون هذا 1. دونك نحاول نرقم معكم. دونك غيكون بدينا باليسار قلنا غيكون هذا 1 2 3 4. الا بدينا نرقمو من اليسار من اليمين غيكون هنا 1 2 3 4. دونك لاحظوا الا بدينا من اليسار هذا 1 2 3 4. هاد دوبليزون بيان سور كاينه في اين كربون. دونك 1 كاينه في 2 هي مربوطه في هاد الكربون هذا اللي هو نيميرو 2. هي كاينه في 2 الا بدينا من اليسار. الا بدينا من اليمين هاد دوبليزون فين كاينه 1 2 حتى هي كاينه في 2. يعني اختاريتو من اليمين ولا اليسار بحال. دونك سوا
بجوج بيهم غيكون هاد دوبليزون غتكون في الكربون نيميرو 2. داكشي علاش غتكون 2. دوكا نتوما فهمتوني دابا مزيان. دوكا هاد 2 كتعني فين كاينه داك دوبليزون. دوكا هي 2 عاد كاينه ان لحقاش السين. دونك ان لحقاش السين وهي كاينه في النيميرو 2. دونك هاد ان هادي لحقاش هنا كاينه هاد دوبليزون هادي. واخا بوت لحقاش عندي 4 ديال الكربون. دونك رجعنا للكان غنلقى هو البوتان حيدنا ان وبقات غير البوت. دونك البوت لحقاش كاينين 4 ديال الكربون. لا فورمول توبولوجيك ديالها راه سامبل. دوك كربون شحال عندنا كربون؟ كان عندنا 4 ديال الكربون. دوك 1 2 3 4 غير كنزيدو واحد الشرطه يعني راه عندي دوبليزون في كربون 2. دوك 1 2 كاين هنا دوبليزون في هذا الكربون هذا الثاني كاينه دوبليزون. نزيدو هادي حتى هادي لاشين بلو لونغ راها باينه. دونك هادي لاشين لا بلو لونغ. بيان سور غنبدا نرقم لكم. الا بدينا نرقمو مثلا من الليسر غيكون هذا 1 2 3 4. هذا لا درنا الترقيم من اليسار. دينا الترقيم من اليمين غيكون هنا 1 2 3 4. دوك نعاود الا بدينا من اليسار 1 2 3 4 بدينا من اليمين 1 2 3 4. شكون الرقم اللي صغير في دوبليزون؟ فين كاينه دوبليزون؟ فين كاينه؟ دوك الا بدينا من اليسار 1 2 دوبليزون كاينه في هذا الكربون هذا اللي هو الكربون 3. ولكن الا بدينا من اليمين اصلا هذا الكربون الاول راه فيه دوبليزون. دوك دوبليزون هنا كاينه في الكربون الاول. دوك بيان سور نختار الكربون. شحال كاين هنا؟ كاينين ديال الكربون 4 هو البيوتان. غنحيدو ان ونديرو ان وبيان سور دوبليزون كاينه في الكربون الاول. دوك هو البيوت واحد ان. واحد لحقاش كاينه دوبليزون كاينه في الرقم واحد. ان لحقاش كاين هنا دوبليزون. متفقين؟ دوك دوبليزون داكشي درنا ان. هنا كاينين 4 ديال لي كربون داكشي اش كاينه بيوت. لا فورمول توبولوجيك راها سهله. 1 2 3 4. دوك 1 2 3 4 وبيان سور دوبليزون كاينه في الكربون الاول. دوك ندير هنا واحد دوبليزون. نجيو لهذا ونخليكم نتوما تحبسوا الفيديو وديروا لهادو بجوج تشوفوا داكشي اش درتو واش صحيح ولا ماشي صحيح. دوك غنزيد ندير لكم انا هذا وهاد جوج نخلي لكم حتى تشوفوا الفيديو تحبسوه وحاولوا ديروا ديال هذا وديال هذا ولقاو هما هاد السميات هادو. نجيو لهذا بيان سور هنا لاشين بلو لونغ 1 2 3 لا ما فيهاش دوبليزون. اصلا هنا كاينه دوبليزون ضروري خصها تكون في لاشين. دوك 1 2 3 4 5 6 بيان سور هادي فيها 6 وفيها دوبليزون. ولكن مشيت نيشان 1 2 3 4 5 6 7. دوك الا مشينا غير هكا كاين 6. الا مشينا حتى لهيه 7. دوك ها هي 7. دابا بدينا من اليمين 1 2 3 4 ما يمكنش لحقاش ما فيهاش دوبليزون. 1 2 3 4 5 6 7. دوك هادي فيها 7. 1 2 3 4 5 6 7. دوك بدينا من اليمين 7 هنا 7. دوك نختار لي سهله لينيير هي هادي فيها 7 ديال لي كربون. دوك هادي هي لاشين بلي لونغ. دوك نختار لاشين بلي لونغ. هنا بقاو لي جوج ديال لي غاديكو. دونك داكشي لي غير لاشين برينسيبال هما لي غاديكو. دونك هنا كاين الغاديكال الاول وهذا الغاديكال الثاني. بيان سور هاد لي غاديكو بجوج بيهم ميتيل وغنخدم ملتيبليكاتور كاينين جوج. دونك غتلقاو دي ميتيل. خصني نعرف دابا غير الرقم ديالهم. باش نعرف الرقم ديالهم بعدا خصني نرقم هاد لاشين وخاص الدوبليزون هي الاولى ناخد اصغر رقم ماشي لي غاديكو. خاص الدوبليزون عفاكم هي اللي ناخد اصغر رقم الاولى. ما سوقيش في لي غاديكو. ملي كيكون عندي ليزالسين ما سوقيش في لي غاديكو. خاص دوبليزون هي ناخد اصغر رقم. غنحاول نرقم لكم. نبداو من اليسار. دوك اليسار غيكون هذا 1 2 3 4 5 6 7. دونك هادشي اللي بدينا من اليسار. الا بدينا من اليمين غيكون هذا 1 2 هذا 3 4 5 6 هذا 7. انا ما سوقيش في لي غاديكو. انا سوقي دابا قلت لكم في دوبليزون. دونك الا بدينا من اليسار قلنا هذا 1 2. دونك هنا كاينه دوبليزون كاينه في الكربون 3. دونك الا بديت من اليسار دوبليزون كاينه في الكربون 3. ما سوقيش في لي غاديكو. نمشي الا بدينا من اليمين 1 2 3 هنا كاينه دوبليزون. دونك كاينه في الكربون 4. دونك غير رقم بحيث الدوبليزون قلت لكم تاخذ اصغر رقم يعني في الكربون 3. يعني الترقيم ديالي ما غيكونش من اليمين ولكن غيكون من اليسار. دونك الترقيم اللي غناخذ عليه هو هذا من اليسار. بيان سور هنا كاينين 7 ديال لي كربون. رجعتو للطابلو ديال لي زالكان 7 ديال لي كربون نلقاو هو الهبتان. غنحيدو ان غنرجع غير هبت.
واخا. دوك غتجيو لهنا غتلقاو هبط. الهبط لحقاش عندي 7 ديال لي كربون. قلت لكم بان بدينا منين؟ من اليسار. هاد دوبليزون كاينه في الكربون 3. دوك هنا غتلقاو 3. دوك هاد 3 هادي لحقاش دوبليزون كاينه في الكربون 3. ان بيان سور محيت عندي هاد دوبليزون لحقاش عندي السين ماشي الكان. دوك هاد ان دوبليزون. بقى لي هاد لي غاديكو. بيان سور حنا قلت لكم الترقيم اللي غناخدو راه غناخدوه من اليسار، ما عرفوش تبدلوا الترقيم. الترقيم اللي غناخدوه من اليسار لحقاش خاص الدوبليزون ناخد رقم صغير اللي هو 3. هذا فين جا؟ في اين رقم؟ بيان سور من اليسار. واحد جا في رقم 2 وواحد في رقم 5. داكشي غتلقاو 2 5. دوك هاد 2 5 لحقاش كاين واحد في 2 واحد في 5 كاينه فيرغول. بيان سور كاينين 2 غنخدمو الملتيبليكاتور ديالنا اللي هو دي. دوك تما ضروري غتلقاو شفتوها. دوك كاينه هنا دي وبيان سور سي اش 3 هو ميثيل. دوك النومونكلاتور هي 2,5 تيري دي ميثيل هبط 3 ان. دوك هذه هي النومونكلاتور ديال هذا الكومبوزي هذا. بيان سور هذه لا فورمول توبولوجيك ديالو. دوك غنخلي لكم هاد الجوج تحبسوا الفيديو وكتبوهم في ورقه وحاولوا تلقاو بان سميتهم هما هادو. من بعد غنمشيو للإيزومير عاوتاني ديال لي زالسين. غير ليزومير ديال ليزالسين كاينين دو تيب ديال ليزومير كيما شفنا قبيله. كاين ايزومير دو بوزيسيون ايزومير دو شين. بوزيسيون يعني غتبقى السميه كما هي غير البوزيسيون ديال دابا الدوبليزون كيتبدل. شوفوا هنا كاينه لاشين غتبقى قلتو في بوزيسيون لاشين كتبقى نفسها. البوت ما تبدلتش واخا. دونك هنا كاينه بوت هنا كاينه بوت. لاشين ما تبدلت ولكن شنو تبدل لا بوزيسيون دو دوبليزون. هنا كاين في النيميرو 1 وهنا رجع في النيميرو 2. دوك هادو كيتسمى ايزومير دو بوزيسيون في لي زالسين. كاين ايزومير دو شين يعني غتبدل لاشين كلها ما سوقيش في دوبليزون. خصها تكون دوبليزون ولكن لاشين اللي غتبدل. لاحظوا هنا هذا سميتو البوت ولكن هذا سميتو البروب. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. هذا البوت يعني لاشين تبدلت. هذا البروب. بيان سور جوج بيهم فيهم دوبليزون جوج بيهم فيهم ان ولكن لاشين برينسيبال تبدلت. هذا بوت هذا بروب. بوزيسيون قلنا لاشين غتبقى نفسها بوت ولكن بوزيسيون ديال دوبليزون اللي كيتبدل. هنا كان في بوزيسيون 1 رجع في البوزيسيون 2. دونك هذه هي البروميي ايزومير ديال لي زالسين. كاين دوزيام ايزومير كيتسمى الستيريو ايزوميري. ستيريو ايزوميري لالسين كيكون عندهم ميم فورمول بروت حتى الميم فورمول سيمي ديفلوبي. ستيريو ايزوميري كيكون عندهم ميم فورمول بروت وحتى ميم فورمول سيمي ديفلوبي ولكن لا ديفيرونس كيكون في ليسباس. لا بوزيسيون ديال ديك الموليكول في ليسباس كيكونوا بيناتهم اختلاف كنسميوهم ستيريو ايزوميري. دونك بالاضافه لهاد ايزومير دو بوزيسيون ايزومير دو شين كاينه هاد ستيريو ايزوميري يعني الموليكول كيكون عندها لا ميم فورمول بروت الميم فورمول ديفلوبي ولكن مي لي سبستيسيون اون دي كونفيغوراسيون سباسيال ديفيرونت ولكن سون ديفيرونت في ليسباس. شنو هما هاد ستيريو ايزوميري؟ كاينين جوج. كاينه زد و او. كنجيو لهنا باختصار كاينه زد وكاينه او. زد هي زيسمان في الالمان هي انصامبل ولا في لو ميم كوتي. او ما عرفتهاش هي العكس زيسمان يعني ماشي في نفس الكوتي. مثلا الا خدينا الكومبوزي هذا هنا كندي دوبليزون يعني زيت السين. شنو نسبه هاد او بي؟ هاد او بي راهم هما لي جروب لو بلوز امبورطون هما لي كبار. او بي سون لي جروب لو بلوز امبورطون. بتي ا بتي بي هما لي جروب لي موان امبورطون لي صغار. ملي كيكونوا هاد لي جروب لو بلوز امبورطون في لو ميم كوتي زيسمان يعني في نفس البلاصه كتسميو ايزوميري زد. الا كانوا ماشي في نفس البلاصه واحد الفوق واحد لتحت كيتسمى ايزوميري او. سامبل ما تخلوش راه بسيطه. زد زيسمان يعني هاد لي جروب لو بلوز امبورطون كيكون في لو ميم كوتي كيتسمى ايزوميري زد. ملي كيكون في لي دو كوتي ديفيرونت كيتسمى ايزوميري او. اكزامبل تبغى تفهم لي زيكزامبل. مثلا خدينا هذا زيت ان السين لحقاش كاينه دوبليزون هو 1 2 ديكلورو ايتيلين ماشي ايتيلين ولكن غير ايتان. هنا فينهم لي جروب لي بلوز امبورطون هما هاد سي ال. هنا سي ال وهنا سي ال. الا لاحظتوا واحد سي ال اللي هما لي جروب لي بلوز امبورطون كاينين في لو ميم كوتي يعني غيكون زد. دوك هو زد 1 2 ديكلورو ايتان.
هنا شوفوا كاين الكلور لتحت بلوز امبورطون، كاين واحد الفوق واحد لتحت، دونك غيكون ايزوميري اللي هو او، كنكتبو هي او 1 2 ديكلورو ايثين، نفس السميه غير هذا زد وهذا او، او ماشي في الميم كوتي، هادو في الميم كوتي زد. ثاني مثلا بحال هذا، فإن هنا لي جروب لي بلوز امبورطون هو سي اش 3، هنا كاين غير اش، دونك هنا كاين سي اش 3 سي اش 3، لاحظتوا بانهم في الميم كوتي، دونك غتكون هي زد. هنا كاينين في دي كوتي ديفيرونت، غتكون هي او، دونك هادو ايزوميري ولا ستيريو ايزوميري اللي هما زد او. من بعد اخر حاجه هي الموديفيكاسيون دو سكوليت كربوني، كاينه غير عند سيونس مات. دونك بالنسبه لسيونس اكس ممكن انهم يحبسوا هنا ويمشيو يديروا حاجه واحده اخرى، يخدموا لي زيكزيرسيس. موديفيكاسيون دو سكوليت كربوني كيكون عند سيونس مات، دوك كنهضر عليه بعجاله. دونك بالنسبه للموديفيكاسيون ديال السكوليت كاينين دو تيب ديال موديفيكاسيون، سوا كراكاج سوا ريفورماج كاتاليتيك. بالنسبه للكراكاج كيكون عندي واحد الكومبوزيت لونغ طويل كنقسمو على جوج ولا ثلاثه. دونك الكراكاج بيرمي دو ترانسفورمي اون موليكول دهيدروكاربور اون موليكول بلو كورت، يعني كنقص منها. مثلا هنا لوكتان شحال فيه ديال لي كربون؟ فيه 8 ديال لي كربون. بيان سور انا هذا غنقسمو على جوج، يعني ما يبقاش عندي 8 ديال لي كربون غينقصو. دونك ملي غندير هاد الكراكاج كاتاليتيك عطاني واحد البيوتان اللي هو فيه غير 4، بالاضافه لبيوت واحد اون حتى هو فيه غير 4 ديال لي كربون. دونك لاحظوا بان كان عندي 8 ديال لي كربون بحال اللي قسمتهم على جوج، 4 4. دونك هذا كيتسمى كراكاج. دونك واش موديفيت لا سكوليت كربوني؟ بيان سور موديفيتو، هو كان فيه 8 رجعت فيه 4 4. دونك هي اول حاجه هي كراكاج. ثاني حاجه ريفورماج كاتاليزيك. ريفورماج ماشي كنقصوا من السكوليت، ماشي كنقسموا السكوليت على جوج، ولكن كنبدلوه اون ريفورم. لا ريفورماج يعني كتبدلوا لا فورم ديالو. بيان سور ريفورماج كاتاليتيك كاينين 3 ديال لي تيب، كاينه لا راميفيكاسيون، كاينه سيكليزاسيون، وكاينه ديزهيدروجيناسيون. بالنسبه للراميفيكاسيون سميتها، يعني في الاول كيكون عندي الكان كيكون لينيير كنرجعو غاميفي. غاميفي يعني كنزيد فيه داك لي زالكيل لي غاديكو. مثلا هنا كان عندي هيبتان، هيبتان شوفوا راه لينيير، هيبتان يعني فيه 7 ديال لي كربون، 1 2 3 4 5 6 7، 7 ديال لي كربون. باش درت له غاميفيكاسيون بيان سور غندير هنا، غنحيد واحد جوج ديال لي كربون وغنديرهم سو فورم ديال لي غاديكو، بحال غنحيدو جوج ديال لي كربون وغنديرهم سو فورم ديال غاديكو. داكشي اللي وقع. دونك هنا كان فيه 7، شحال رجع فيها 5؟ غنلقاو 1 2 3 4 5، دونك لا شيمبل لونغ فيها غير 5، ودوك الجوج راه رجعناهم سو فورم ديال غاديكو. هادي كتسمى راميفيكاسيون، يعني كان لينيير رجعناه غاميفي، هادشي اللي كاين. دونك انا كان اشين لينيير سو ترانسفورمي اون ايزومير اشين راميفي. سيكليزاسيون غير سميتها، يعني غنرجعو سو فورم ديال سيكل. مثلا بحال هذا ليكسان كان لينيير غنرجعوه سو فورم ديال سيكل. دونك شوف شنو درنا، حيدنا واحد الكربون، وبيان سور هنا هاد الخمسه ديال لي كربون رجعوا سو فورم ديال سيكل. دونك 1 2 3 4 5، دونك رجع عندي 5 ديال لي كربون ولكن سو فورم ديال سيكل، وعاد عندي هنا واحد الغاديكال. دونك كان لينيير رجعناه سو فورم ديال سيكل. عفاكم هنا غالطين، ماشي ميثيل سيكلوهكزان ولكن ميثيل سيكلو غير بنتان، لحقاش عندي غير 5 ماشي 6. دونك سيكلو بنتان بلس اش 2. دونك سيكليزاسيون يعني كان سو فورم لينيير رجعناه سو فورم ديال سيكل، بالاضافه عفاكم عندي لا فورماسيون ديال هاد دي هيدروجين. ملي كنرجع شي حاجه سو فورم ديال سيكل بيان سور كيتحيدو جوج ديال الهيدروجين. سولون رجعتو لا فورمول بروت، هادي عندها سي ان اش 2 ان بلس 2، سي ان اش 2 ان بلس 2، هذا عنده سي ان غير اش 2 ان، يعني واحد جوج ديال لي اش ناقصين هما هادو. دونك ا بارتير دان الكان لينيير اون اوبتيان ان الكان سيكليك افيك فورماسيون دو ديهيدروجين. اخر وحده هي لو ديزهيدروجيناسيون. ديزهيدروجيناسيون يعني دوبلي، كيكون عندي دوبلي سامبل ليزون كوفالون سامبل كربون كربون، كنرجعها ليزون دوبلي كربون دوبليزون كربون. مثلا بحال هذا كان عندي هنا 1 2 3 4 4 ديال لي كربون، غنرجع دوبليزون وكانت سامبل ليزون باغ شوفاج اون بريزونس دو فابور دو. شنو جا ليا؟ جا عندي الايثان، كان عندي البوتان رجع الايثان، يعني ما كانش كان عندي ليزون سامبل رجع عندي ليزون دوبل. بيان سور تقول لي استاذ هنا كانوا 4 ديال لي كربون رجعوا هنا غير جوج. رجعوا غير جوج، ولكن راه هاد الايثان جوج منه، انا كان عندي غير بيوتان واحد، هنا راه كاينه جوج ديال هاد الموليكول. دونك البيوتان واحد عطاوني جوج ديال الايثان، ماشي الايثيلين، الايثان. دونك كيغلطوا هنا في السميات بزاف. دونك الايثان بلس اش 2، علاش اش 2؟ لحقاش لا فورمول بروت ديال هذه هي سي ان اش 2 ان بلس 2، هذا غير اش سي ان اش 2 ان. دونك بيان سور غنلقى هنا عندي جوج ديال
ديال اش. دونك اللي مهم انا كان عندي ليزون سامبل رجعت دي ليزون دوبل. حتى هنا كان عندي الهكسان رجع البنزين. بيان سور كان عندي ليزون سامبل رجعت عندي ليزون دوبل. اخر حاجه هي رياكسيون دو بوليميريزاسيون لي بوليمير. دونك كيكون عندي المونومير شي حاجه مثلا بحال ايثيلين مونومير. شنو مونومير؟ يعني حاجه وحده CH2 دوبل ليزون بيناتهم، ولكن كان عندي بزاف منهم مثلا 20 30. شنو كنديرو؟ كنبقاو لاصقون بعضياتهم. دونك ملي كيتلاصقو كتمشي ليا دوبل ليزون بحال العكس، بحال العكس ديال هذا. بحال غنمشيو من الايثان غنمشيو للبوتان. يعني كان عندي دوبل ليزون كيبقاو يتربطوا بعضياتهم باش تعطيوني بوليمير. بوليمير يعني شي حاجه كتعاود بنفس لونيتي هي المونومير. دونك البولي ايثيلين بوليمير يعني هاد الايثيلين كيتعاود واحد ان فوا ملي جاي من هاد الايثان اللي هو مونومير. دونك الرياكسيون الشيميك ديالو كيكون عندي ان ديال المونومير مثلا بحال هاد الايثان ان منه مثلا 30 40 100 1000 كيرجع ليه هذاك، ولكن هو كيكون السين كيرجع الكان بعدا كيرجع الكان ومربوط ان فوا ان مره. مثلا بحال البروبين. هذا البروبين CH2 CH3 كان عندي مثلا ان فوا منه رجع مبقاش عندي دوبل ليزون رجع سامبل ليزون CH2 CH ولكن مربوط مع بعضياتهم ان فوا. شحال ما كان عندي هنا؟ كان عندي 100 رجع 100 واحد مربوط بعضياتهم. دونك هنا غنكونو سالينا الدرس ديال هاد الشيمي اورغانيك. دونك باش نفكركم بان هاد الدرس هذا راه هو الدرس اللي قبل الاخر. باقي لنا واحد اخر درس في الشيمي اورغانيك هذا قبل منه. دونك باقي درس واحد وغنساليو ان شاء الله الدروس ديال الشيمي. دونك اللي عجبكم الفيديو ديروا جيم وما تنسوش انكم تبارطاجيو مع صحابكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.